عنده القدرة ديال انه يجيب لك مليون ديال الدولار واكثر. انت مع التحدي، لا تطمع انك دير فيه فلوس، خدم عليه وترى ما تطمعش دير فيه فلوس. اكبر خطا، اكبر حفره في ال e-commerce هو انك الركن الثاني اللي هو ال product، المنتج. عرفت اول حاجة عرفت شنو هو ال niche اللي خصني نخدم عليه، عرفت الخصائص ديالو، دابا ما يبقاش يغلبك niche. Donc الحاجة الثانيه، ملي عرفت ال niche، دابا خاصني نمشي نقلب على le produit، المنتج. OK، والمنتج غادي سابحث عن المنتج بالاعتماد على ال niche وليس العكس. اكبر خطا، اكبر حفره في ال e-commerce هو انك تمشي تقلب على المنتج وانت ما عارفش لمن غادي تبيعو، وكتمشي كديرو في الفيسبوك، كتبدا كدعي الله يا ربي يجيب لي البيع. انت بديتي اللعبة خاطئه. كيفاش بغيتي انك تلقى résultat اللي مزيان؟ كان جا عندي واحد السيد يلاه بادي ال e-commerce، كنتلاقى معايا في شي événement I think. عرفتي قال لي؟ قال لي تيستيت 180 منتج، 180 منتج، شحال جبت؟ قال لي والله اخويا اسامة 180 منتج كاملة ما فتش فيها 10 ديال الطلبيات كاملة. شرحت ليها بالقضية اللي شرحت دابا، غتبدا من ال niche، وبالاعتماد على ال niche غتبدا كتقلب على المنتجات. دازت شوية ديال الوقت، دخلت الانستغرام وكانت مصيفط ليا message، قال لي ها هو لقيت المنتج، انا دابا خدام عليه، راه كيجيب ليا ديك 15 20 بيعه في النهار. ما عرفتش شنو داير، ما بقيتش شفت معاه، شوف شنو داير معاه. كنبداوش من المنتج الشباب، غتبدا من المنتج راه تقدر تصدق ليك، راه تقدر تصدق ليك، راه ما بغيتش كتبدا من المنتج، راه بزاف ديال الناس بداو من المنتج ومشات فيهم. ولكن ما تنساش انت في ال e-commerce، ال e-commerce واحد السوق اللي جديد، واحد السوق اللي جديد. ملي كيكون عندنا واحد السوق اللي جديد كيكونوا فيه امواج اللي كبيرة، اللي كتكون واحد الثورة في واحد السوق كيكونوا فيه امواج اللي كبيرة. كتقدر تكون انت وسط هذاك السوق، تقدر يكون عندك الزهر تهزك واحد الموجه تطلعك، وهذاك هو اللي وقع للناس اللي قلت لكم في الفيديو الاول، الحصة الاولى، قلت لكم انه اللي كانوا كيديروا 100 200 ودابا كيديروا صفر. علاش؟ اذا غير هزتهم الموجه، ما تحيدات الموجه ضربوا في الطس. وهادو هما les tests اللي كيديرهم لك الله باش يجرب واش بصح انت كتستحق داك الحلم اللي كدعي عليه كل نهار. Donc المنتج هو الركن الثاني في التجارة الالكترونية. وباش انني نصايب واحد، باش انني نلقى واحد المنتج، ما غاديش نحلم ونقمر ونقول هذا منتج يعمل. ال business ماشي like داك، ال business it's logic. خصني واحد المعايير اللي كنعتمد عليهم باش انني ندير قرارات ديالي. ملي كنكون كنختار المنتجات كيكونوا عندي واحد المعايير اللي خصني ندوز منهم باش انني نفاليدي انه هذا المنتج هذا منتج اللي كبير. وهاد اللي غنعطيك دابا هي اللي غادي نعطيك دابا، غنعطيك الخصائص، غنعطيك الخصائص اللي هما 6 7 خصائص ديال million dollar product. هاد الخصائص اللي غادي نعطيك دابا خصائص اللي الا كانوا في واحد المنتج، هذاك المنتج عنده منتج واحد عنده القدرة ديال انه يجيب لك مليون ديال الدولار واكثر. يعني هاد الخصائص هما خصائص ديال 1 million dollar products. OK، donc الخاصية الاولى هو انه خاصو يكون صغير الحجم، خاصو يكون صغير الحجم، الحجم ديالو لازم انه يكون صغير. بين ما نحتاج نشرح، لا تحتاج نشرح، الحجم ديالو يكون صغير. هذه الخاصية الأولى. الخاصية الثانية وزن خفيف، الوزن ديالو يكون خفيف الوزن. كاين فرق ما بين صغير الحجم وخفيف الوزن. كاين منتجات كبيرة في الحجم وخفيفة في الوزن، وكاين منتجات صغيرة في الحجم وثقيله في الوزن. donc هو خاصو يكون صغير في الحجم وخفيف في الوزن. واحد ال seller، فاش كنتفكر واحد story ديال واحد ال seller، جا عندي واحد النهار فرحان، قال لي راه لقيت منتج اللي كيجيب لي 50 بيعه في النهار في ال test، في la phase ديال ال test. بعد test بدا كيجيب لي 50 بيعه في النهار. ما شفتو، وراني المنتج دي، وريني المنتج، وراني المنتج ديالو. ما شفت المنتج ديالو، بان لي انه ما يسكيليش فيه، ياك؟ نبهته، قلت ليه راه المنتج صعيب انك تسكيلي فيه، ولكن نخدم عليه، tester. انت راه كيعجبني اللي كيكون معايا في شي mentoring ولا شي حاجه، كيعجبني اني نخليه يمس داكشي بايدو باش يحس به. donc قلت ليه مزيان، خليه، سير ديرو. مشى جربو، بدا كيجيب فيه، هو يحبس، بقى كيجيب بيه واحد، حبس عليه الخدمة هو بمرة كاع. علاش؟ المنتج كان كبير في الحجم ديالو، كان كيمحن الشركات ديال ال shipping، ديال livraison. كبير كبير، كان منتج اللي كبير بزاف، كان ديال الحديد وكبير بزاف. يعني سيارة وحده ديال ال shipping الا هزات غير 10 ديال المنتجات كتعمر. تنقول لك كيبقى مشاكل مع ديال livraison، ولا كيتعطل في ال shipping، ولا كيتعطل بزاف. هو راه منتج راه كيجيب 50 بيعه في النهار في ال test، راه عنده potentiel يجيب حتى 1000 بيعه في النهار، ولكن حيت كبير في الحجم، ما فيهش الخاصية ديال 1 مليون دولار، غادي غير يخصك. okay، donc اول حاجة الحجم صغير، ثاني حاجة وزن خفيف، ثالث حاجة غير قابل للكسر، انه لا يكسر. يقدروا هذوك الناس ديال livraison اللي كيديروا livraison يقدروا يشدوه ويديروا ليه بوم طلع وما يوقع ليه والو، لا ينقص. يعني منتج يكون غير قابل للكسر، okay، باش انه ما يتكسرش في الطريق وما يتكسرش في هادشي وما يتكسرش في الطريق. هادشي علاش تلقاو بزاف ديال الشركات ديال livraison كي éviter و انهم يديروا livraison الحوايج ديال اللي كيكونوا كيتكسروا. هذه خاصية الثالثه. الخاصية الرابعة هو انه خاصو يكون فيه قيمة كبيره، خاصها تكون فيه قيمة كبيره. يعني المنتج، كيفاش غادي تعرف انه المنتج فيه قيمة كبيره؟ انت دابا مثلا ملي كتكون في شي سوق ولا كتكون كدور، كيطلع شي اشهار ديال شي منتج، غير كتشوف هذاك المنتج كتبان لك الفائدة ديالو، كتبان لك القيمة ديالو. يعني ما يحتاجوش يشرحوه ليك، ما يحتاجوش يديروا ليه démonstration، يبينوه ويديروا ليك. مع كتشوف المنتج كتبان لك القيمة ديالو على وجهه. هذاك هو المنتج اللي خاصو يكون عندك. ساهل. علاش ساهل؟ بالنسبة الشخص اللي غيشري انه بالزربه غادي يعرف المنتج، غيعرف القيمة ديالو. وثاني حاجه، ما غيمحلكش من غادي توصل تبدا في الاعلانات، ملي غتبدا خدام على ال marketing. حيت الا كان المنتج معقد غيولي خاصك تصايب ليه UGC وخاصك تشرح وخاصك تصايب ليه بزاف ديال الفيديوهات بشرح كل خاصية بوحدها، يمحنك في التسويق. طب ملي كيكون القيمة ديالو باينه، يعني نقدر ما نشرحوش، غير يشوفوا غادي يعرفوا القيمة ديالك. هذه خاصية الرابعه. الخاصية لا للقياسات. الا كنتي يلاه بادي، بعد من المنتجات اللي فيهم القياسات، الصبابط، les espadrilles، الحوايج، الملابس، بعد منهم، éviter هم في الاول. شوف، فيهم فلوس ديال بصح. كنعرف عندي صحابي sellers خدام معاهم les business ديالهم، كل نهار كيبيعوا الصبابط، كيبيعوا les espadrilles، كيبيعوا الملابس، كيبيعوا هادشي. واحد فيهم كيدير 3000 order في النهار، 3000 order في النهار في المغرب. الناس ديال المغرب، في المغرب 3000 order في النهار بمنتجات ديال الحوايج وديال كذا. ولكن الا كنتي غادي تخدم على القياسات، فقط كون قادر انك تسيرهم، حيت فيهم ال management ديالهم صعيب. تقدر بدل ليا هادي، دير ليا هادي، هادي ما جاتش قدي. يعني خاصك تكون كت supporter هاد الصداعات هادو. donc انت الا كنتي قادر ت supporter هاد الصداعات هادو، سير خدم فيها، حيت الناس كيهربوا منها. donc راه فيها opportunité. هذاك الشيء علاش السيد كيدير فيها 3000 order، حيت بزاف ديال الناس كيهربوا، ولكن هو قادر انه ي gérer، يسير هذوك المشاكل ديال القياسات. mais انت الا كنت يلاه بادي ولا باغي ت scaler، باغي تحرك بالزربه، باغي دير واحد الفلوس بالزربه، باغي دير orders بالزربه، بعد من القياس. من الافضل، okay، من الافضل ما يكونوش فيه قياس. الا كنتي باغي scaler بالزربه، دير boom، تلقى منتج boomer بيه. الا كانوا فيه هادشي اللي غنعطيك دابا، راه غت boomer. بعد من القياس، okay. سادس حاجه، تكلفة قليله. يعني المنتج خاصو يكون كيتقام عليك بتكلفه قليله. كاينين الناس اللي كيديروا la production، كيديروا الانتاج ديالهم بوحدهم. هادوك نلقاهم بزاف في الجزائر، ناس ديال الجزائر، ما كاينش فعلا هنا ولكن غيشوفوها في اليوتيوب. ناس ديال الجزائر، عندكم la production، اكبر نعمه كاينه عندكم، استغلوها. هضرت على هادشي، تنزيدو نهضروا عليه اكثر. عندكم la production top. كاين اللي كيدير la production، okay، وكاينين اللي كيشري وكيعاود البيع، هما ال gadget، China product وهادشي هذاك. بجوجهم des business model خدامين وفيهم فلوس. كنعرف sellers اللي كيديروا production، كيديروا 1000 طلبية في النهار، وكنعرف اللي كيخدموا على China products gadget وكيديروا 1000 2000 طلبية في النهار. بجوجهم خدام. سير غير مع هاد structure اللي انا كنوريك دابا، سير ليا مع هاد structure اللي كنوريك دابا، اي منتج غادي تخدم عليه مزيان. coût، يعني التكلفة ديال المنتج في الانتاج ديالو ولا في الشراء ديالو خصها تكون قليله. كانوا معايا ثلاثة ديال les partenaires مشاركين كيبنيو في ال business ديالهم ديال ال e-commerce. كانوا في واحد ال programme ديال ال mentorship اخرى. شرحوا لي le business ديالهم، شرحوا لي داكشي كامل. شفت داكشي كامل، ركزت على point وحده. هما كيخدموا على la production، كيصنعوا المنتجات ديالهم. قلت لهم غتمشيو غت négocier مع ديك ال fournisseur اللي كتشريو من عنده هذاك le produit، هذاك غيخلي لكم نفس la qualité وغيطيح لكم الثمن ب 50%. داروا هادي بوحدها، ولاو دازو من 200 order في النهار ل 800 order في النهار، ولاو كيربحوا الضعف ديال داكشي اللي كانوا كيربحوه من قبل. بين قوسين، غطيح ال cost وغتحافظ على la qualité، غتحافظ على الجوده. راك انت هادشي كامل انت دايرو باش تبيع شي حاجة اللي غتعاون بها الناس، باش الله يعاونك، okay. donc قد ما نقصتي التكلفة قد ما كان افضل، وبالخصوص يوتيوب، وبالخصوص في شمال افريقيا. كتخدم على المغرب، الجزائر، تونس، l'Afrique من تحت كاملة. واحد من الاسرار باش انك ت dominer في les marchés ديال شمال افريقيا وافريقيا هو انه تكون عندك الانتاج قليل، التكلفة ديال الانتاج قليله ولا التكلفة ديال الشراء قليله. كنعرف seller، غتكونوا كتشوفوا معايا شي نهار في شي story، اللهم بارك، produit تقام عليه 2 دولار، كيبيعو ب10 دولار. produit كامل la production ديالو 2 دولار، كيبيعو ب10 دولار. ال cost ديال الفيسبوك كيجيو ب0.5، الى طلع كيولي 0.91 دولار. حاكم السوق. نعطيك المنتج ديالو، نعطيك كلشي اللي كيخدم، تدخل تخدم معاه يوميا مساحة ما تخليه بوحدو. علاش؟ حيت مطيح التكلفة ديال الاعلانات ديالو، مطيح التكلفة ديال ال cost ديالو. donc négocier على les costs و négocier على la qualité. تبقى by the way، هذا اللي قلت لك دابا كيتقام عليه ب2 دولار وكيبيعو ب10، produit efficace، خدام، الفعالية ديالو واعره. الناس كيشريو من عنده مرة وكيشريو من عنده 20 مرة من البيع. راه ماشي بالضرورة الثمن طايح راه la qualité طايح، خاصك غير انت تكون ناضي. okay، تكلفة قليله، نزيدكم خاصيات اخرين. هذوك الخاصيات الاخرين راه private، خاصيات الاخرين private خاصيات، ولكن no problem، خذوه. الخاصية السابعه، ثمن بيع منخفض. غادي دير la production ولا الشراء بثمن تكلفة قليله وغادي تبيع بثمن قليل منخفض. تحكمها في شمال افريقيا، تحكمها الاسواق ديال شمال افريقيا، وبالخصوص الاسواق العربية والاسواق ديال شمال افريقيا والاسواق الافريقية بصفة عامه، هما اسواق ديال الاثمنه. هو اللي داب أسواق ديال شمال إفريقيا والدول العربية والإفريقيا هم أسواق آدمية. هو ده. خاصية الثامنه، يكون فيه التخصيص، يكون مخصص، يعني المنتج كنقدر نخصو، المنتج نقدر نخصو، يعني نقدر ندير ليه تخصيص. نقدر نكون عندي واحد كيتباع للرجال ونولي نبيعو للنساء، الا كان كيتباع للنساء نولي نبيعو للاطفال، يعني كيتخصص على حساب فئات سنية ولا حساب الاستهداف ديالي. باش تفهم هاد القضية هذا نعطيك exemple من الحقيقه. واحد السيد كيدير la production في ال niche ديال ال cosmétique، خدم على واحد ال produit واحد المدة ديال شهر، ال produit جاب ليه مزيان، ضرب فيه واحد شهر شهرين ديال الخدمه، جاب ليه résultat اللي اللهم بارك. produit حبس stock، اش كيتباع، ال cost طلع، عنده أكثر من 100,000 حبة في ال stock. زعم بالي produit خدام، مشى صايب 1000 حبة حطها في ال stock، 100,000 حبة ما بقاش كيتباع، cost ديال الادوار ديال الاعلانات طلع. كشخيك صوني ليا مع 12 ولا مع 1 ديال الليل، خويا اسامة عتق مزيان، شنو المشكل؟ عندي كذا وكذا وكذا. صايب اعلانات جداد، وقال لي راني صايب بزاف ديال الاعلانات والو. okay، وريني ال produit ديالك تشوف، déjà وريني ال produit ديالك تشوف. شفت ال produit، action وحده دارت switch، بدلات كلشي. شنو هي؟ قلت ليه غادي تاخذ داك stock ديالك كامل، غادي تحيد sticker étiquette اللي دايرة عليه هذاك ال produit، وغادي دير في بلاصتو sticker اخرى personnalisée لواحد ال target اخرى. في 3 ديال الشهور خرج stock ديالو كامل، ما نزل لا اثمنه، ما دار حتى حاجه، ما بدل لا منتج لا والو، بدل sticker اللي داير. هذه هي la personnalisation. تخصك يعني المنتج كان كيتباع هنا مع تخصص المنتج لواحد الفئة اخرى ولا كيتباع الفئة. donc كيف ما شفتي معايا، هادو هما الخاصيات، 8 ديال الخاصيات اللي خصهم يكونوا في المنتج. هادو غادي تحاول ديرهم بواحد الشكل اوتوماتيكي. شوف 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 please، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. منتج الا ما كانش فيه خاصية من هاد الخاصيات هادو ما نقولش لك ما تخدمش عليه، خدم عليه، ولكن لا تطمع انك دير به الفلوس، لا تطمع انك دير به الفلوس، خدم عليه ولكن ما تطمعش دير به الفلوس. خاصية وحده من هادو الا كانت ناقصه كاينه مشكلة. وسير شوف كاع الناس اللي كتعرفهم، الا كتعرف شي top sellers او كتعرفنا، وسير شوف المنتجات ديالهم اللي كيتباعوا وحط عليهم هادشي هذا كاع. شوف غير ال seller، سير شوف الشركات العالمية اللي كدير الملايين والملايير ديال الدولارات، وسير شوف المنتجات ديالها وحط عليهم هاد الخصائص هادو، غتلقاهم كاملين. هادو خصائص ماشي ديالي انا، هادو خصائص اللي تخدم بيهم وتبروفاو وبانت النتائج ديالهم في ال marché. عاد جيت انا دابا وريتهم ليك باش انت تمشي دوز منهم، ما تقص عليك الوقت ومجهود وخسر الفلوس في الخوى الخامه. ديرهم في شي sheet، واللي اي منتج غتولي، اي منتج غادي تدخلو خاصك دوزي من ال filtration هادي. راه بالترتيب: صغير الحجم، خفيف الوزن، غير قابل للكسر، قيمة كبيره، القياسات، تكلفة قليله، ثمن بيع منخفض، والتخصيص. التخصيص ماشي ضروري، التخصيص يكون personnalisé ماشي ضروري. اهم حاجة هما السبعه. واذا كنتي، وركز معايا، الا كنتي في شمال افريقيا: تكلفة قليله، ثمن بيع منخفض. عندي مع التحدي، you wanna challenge؟ ندير معاك التحدي، ندير معاك تحدي. غتمشي لهذاك المنتج، غتمشي للمنتج اللي خدام عليه دابا انت، يوتيوب، المنتج اللي خدام عليه انت دابا، الا كان كيجيب لك اي عدد ديال الطلبيات كيف ما كان كيجيب 20، 30، 40، 100، 120، غتمشي غادي تنقص الثمن ديالو بنسبة ديال 30% وغادي تطلع الميزانية اليومية بنسبة ديال 30% le minimum. اقل حاجة غادي نضربوا لك النتائج ديالك في جوج. ومني ديرها جي قول لي في الميساجات في الانستغرام ولا جي قول لي في هاد ال commentaire. جربها، جرب او عندك هاد الشيء، جربها ورد عليا الخبار. الا كنتي في شمال افريقيا، الا كنتي كتبيع في المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، ولا كنتي حتى في l'Afrique اللي تحت، دير هاد القضية and you will see the results. okay، donc شفنا niche، كيفاش تختار niche، شفنا اول الركن الاول، شفنا الركن الثاني اللي هو المنتج. مازال لينا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، مازال لينا أربعة ديال الأركان آخرين غادي نشوفوهم حتى هما، ولكن ما نشوفوهمش دابا، نشوفوهم إن شاء الله في الفيديو اللي ماجيين. الحصة اللي ماجية غادي نكملوا فيها الأركان ديالنا كاملين. الناس ديال اليوتيوب، clique على ديك البوطونة باش يوصلوك ودير داك الجرس سميتو وقيلا باش انهم يطلعوا لك الفيديوهات اللي غادي يتبوسطاو من بعد. خلي لي في الكومونتيرات شنو استفدتي من هادشي هذا، واش بانت لك الطريق، واش بدات كتضح لك الطريق اللي انت غادي تمشي منها، ونشوفك ان شاء الله في الفيديو اللي ماشي.